علينا الفرح والأعياد. يا مالك الملك يا رحمن هنينا يوم السعادة حليل القوم والإنشاد. الله يا مصطفى فرحتك يوم السعجاد. عاش ابو محمد أمير وسادة أسياد أهل المكارم لكل واجب عناوينا ولا أبو عبد الله بقول الخال واللاد ساعة رضاكم هنا غاية أمانينا هذا الحبيبي فعزم قوة البولاد محبوبنا المحترم طابت أغانينا. فغون البيت والأوتاد وهذه رياض الثنى وهذه رمى فينا غنيت شعري عمترب لحن هب بغداد عاقف من داغي داغنوا الحسن سيهنا والدوم يا ابو زكي ويبقى العزم والطاد مختارنا المحترم طابت معاني. ابويا ويا مدهلا شرفوا من الجمع والافراد الكم يغنوا بملفان الحساسيه وعبيت الحوش ربعي شفرة البولاد ويا أبي الحشان وأمانيهم أمانينا عاش الخليل كرام ومطعمين الزاد وضعر الزدان وأغلى من البوادير. بشناك عزم الغاني من وقاد ظهر الحراني بكم درما تباهينا ويلون أمر الليالين وبكون عناد لما يعموري بصوتك عمت نادينا ضاغ القدح عزوتي وناديت بيت مراد جلا يا نور البدر نور الروابي. او يا دار زعروره وظلوها الفرح ينعاد والبيت يجمع لها الاحباب تدعينا غني بطيب الوفاء حب واستعداد واندج نادي من الناس المهمين فيكم وجدنا العساوي طيب الإرشاد شناوي منا وعنكم ما حد مغنينا نحنا معاكم أهل الإكرام والأبعاد ما غير الظهر أهداف ومرامي. يا بيت عالم سيادي بالمكارم ساد عامر يا بيت الوفا واسع دواوي لا بصلوا طاسب عيال المكارم صاد وعند بن طه على عهود بتوصينا بالحب لابن الكرام بهيبة الأجداد وعند الحرير عم بنظم تلحينا. مرحبا بسخرين لها عواد هذا غزال ويا ابو ربيع مربينا وبيت المشرقة عزم عنطر ابن شداد
نادي الصفخري على عهدني وصينا وتمشيح عنا عظيم طيب الإشهاد وجولس ويلقى أحبة من بوادينا وعز الأوادم ربعنا يا بد الزياد بكل ديري لكم أحباب حل طيب النجاد يسعى على الخير بالملفى يواسينا جئنا بيوم الفرح ألا على استعداد نفرح بيوم الفرح للي بهنيانا سلوا مواضر سيوف ساكني بالغمان ولأن حجرات العرب طابت بوادينا هل حجرات النشام الحب غنبا حاد أهل المكارم من الناس الوسيعين أطار عزام ضلوا للعلا رواد عنكم مظني يا ربع بيوم مضايا الخير في طيبة المعروف عن وجاد يثمر ويرعى لنا وتزهر بساتينا أهلا بكم أخوة من شيوخ أو أفراد عنده يا خي مصطفى فرحة وحساسينا جد أبو محمد هنا بالذكر مجدوعات وابو عبد الله ويا نعم الخال والي